تحياتي لكم أينما كنتم مشاهدينا في كل مكان، وأهلا بكم في فيديو جديد. منذ قليل انتشرت عبر منصات التواصل الاجتماعي وخاصة منصة إكس مقاطع فيديو ومنشورات مصحوبة بتعليقات احتجاجات أمام محكمة بلقاس بعد وفاة الشاب أيمن صبري داخل مركز شرطة بلقاس بمحافظة الدقهلية، ومناوشات مع قوات الأمن في محيط المحكمة. وتداولت المقاطع والمنشورات عبر منصة إكس بشكل كبير، مما أثارت حالة من الذعر، ولكن إحقاقا للحق حتى الآن لا يوجد أي تفاصيل لما يحدث أمام محكمة بلقاس بالدقهلية. ولكن في الساعات القليلة الماضية انتشرت الفيديوهات والمنشورات بشكل كبير خاصة على منصة إكس مصحوبة بتعليقات احتجاجات أمام محكمة بلقاس بالدقهلية، وحتى الآن لا يوجد أي تفاصيل أو أخبار على المواقع الإخبارية الرسمية حول ما يحدث على منصة إكس والفيديوهات التي تنتشر بشكل كبير الآن عليها. وبكده نكون وصلنا بحضراتكم لنهاية الفيديو، وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديو جديد، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.